السلام عليكم ورحمة الله. قبل 50 سنة وبالتحديد سنة 1969 الرئيس العراقي أحمد حسن البكر طالب شاه إيران محمد رضا بهلوي بتسليم رفاة الخليفة العباسي هارون المدفون بإيران. هذا الطلب الغريب كان باقتراح من الوزير عبد الجبار الجومرد الموصلي اللي ألف كتاب عن هارون ويريد يرجعه ويسوي له ضريح عملاق بالعاصمة بغداد. شاه إيران بالمقابل قال سلمونا بالبداية رفاة عبد القادر الجيلاني المواطن الإيراني. هاي معلومة خليها ببالك. المعلومة الثانية، سنة 1924 مات زعيم الثورة الشيوعية رئيس الاتحاد السوفيتي فلاديمير لينين. الشيوعيين الملحدين قرروا يسووا له ضريح ويحنطونه بدل الدفن، ويجون الشيوعيين من كل مكان بالعالم لزيارة الزعيم المحنط. ولحد الآن مرت 95 سنة وكل رئيس روسي ملتزم بزيارة هذا القبر الموجود وسط موسكو وإلقاء الخطب من خلاله. تصور بالحرب العالمية الثانية وروسيا على حدودها مشغولة بأشرس معركة بالتاريخ ويا ألمانيا، ستالينغراد، اللي راح ضحيتها 1,500,000 قتيل، ومع ذلك محتارين بمومياء الزعيم ويفترون بها من مكان لمكان. خافت الطيارات الألمانية تحدد مكانها وتقصفها. هاي معلومة ثانية. المعلومة الثالثة، من عشرات السنين الدولة التركية مخصصة فوج من الجيش يرابط بمدينة حلب السورية لحماية قبر سليمان شاه جد العثمانيين أبو أرطغرل أبو المسلسل المشهور اللي نص معلومات التاريخية بها نظر. المهم سنة 2015 وداعش بدأت تسيطر على المناطق القريبة من الضريح بحلب، وعلى أساس المخابرات التركية ما تقدر تاخذ ضمانات من داعش بعدم تفجير القبر، لذلك دخل الجيش التركي واستخرج رفاة الشاه سليمان ونقلها لداخل الأراضي التركية. بعد هذا العرض التاريخي لمجموعة مشاهد أكيد واضح عندك لا البكر والجومرد ميتين على هارون، ولا الشاه ميت على الجيلاني، ولا رؤساء روسيا ميتين على لينين، ولا أردوغان ميت على سليمان. بس هاي عقلية السياسيين، يستخدمون أي شيء ممكن يفيدهم كنقطة قوة أو نفوذ. وواضح عندك أيضا المجتمعات شلون تقدر رموزها، الكل يحترمون تراثهم، سنة، شيعة، مسلمين، مسيح، ملحدين. احنا بالعراق الحمد لله المجتمع يحتضن هاي المراقد المقدسة بأعلى مستويات المحبة والعشق، وبنفس الوقت بعيد عن الاستغلال السياسي من الحكومات والأحزاب، خصوصاً بعد صدور قانون العتبات المقدسة اللي خلى تحديد إدارة العتبات بيد المرجع الأعلى، وصارت عتباتنا مراكز للطمأنينة الروحية وخدمة للدين. لكن النكبة الحقيقية ما صارت ويا مراكدنا بالعراق أو إيران، النكبة الحقيقية صارت هنا لما يكون عندك تراث عظيم كل شعوب العالم تتمناه، ولا السياسي يدافع عنه، ولا المفتي يستوعب مشروعيته، ولا المجتمع يفهم شنو فائدته وأهميته. هالشكل تكون النتيجة. ولكن لما وسعوا المسجد كأنهم في ذلك الوقت ما رأوا مثلا الفسحة إلا من الجهلي، فدخلت الحجرة في المسجد، فهي حجرة في مسجد وليس قبرا في مسجد. عرفت؟ يحتاج القبة أيضا يا شيخ. حال القبة عاد عسى الله سهل هدي، حال القبة عاد عسى الله سهل هدي. لا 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 واحد نبي يونس. هناك كانت ما لا يقل عن 300 أثر، ما بين أثر وموقع له علاقة إما مباشرة أو غير مباشرة بالرسول صلى الله عليه وسلم وآل بيته أو صحابته الكرام والتابعين. ما تبقى الآن إلا ما يمكن يعد على اليد الواحدة. حدثنا عن بيت الرسول. بيت الرسول إحدى هذه المواقع الهامة، حددنا الموقع تأكدنا منه وحاطناه بالسور حديدي أو خشبية يعني حوله، وبدأ العمل في كل اتجاه، وحاولنا إحنا بأسرع ما يمكن ننقب حسب حتى الوصف التاريخي. على يد اليسار هناك المقعد اللي نسميه المقعد أو دار الضيافة، كان يستقبل فيه صلى الله عليه وسلم ضيوفه، ثم يمر على مكان موزع. الموزع ده يؤدي إلى 3 غرف رئيسية، غرفة للرسول صلى الله عليه وسلم مع السيدة خديجة، غرفة لأولاد الرسول صلى الله عليه وسلم، وفيها موقع ولادة السيدة فاطمة واضح وكتب عنه في التاريخ، وموقع آخر مكان تعبده صلى الله عليه وسلم. فابتديت أنزل تدريجيا، وهذا أمر يعني يعتبر في علم الآثار ما يصير بالسرعة هذه، لكن اضطريت إلى الاستعجال ونزلت. ليش كنت مستعجل؟ الدركتورات في كل ما يحيط بي كان الدركتورات شغالة. ما حد من السلطات لما بين الأثر قال أوكي هذا مكان مهم، هذا مكان تاريخي،
هذا أثر. أنا وضحت وبديت وكتبت فيه تقرير وسلمته لمن له الشأن في هذا الأمر، لكن يعني كان الخوف من الآخرين لهم السلطة الدينية أنه المكان ده سيستخدم للبدع والشرك ويصدر فتنة وكذا، حتى كانوا يرغبوا في إزالته. شنو هو وضع الحالي المكان؟ أنا سويت اللي هو ممكن أسويه، إنه يعني حطيت فيه رمل بحيث إنه لا يؤدي إلى تفكك المكان. فبعد كده طبعا المساحة كانت مطلوبة للمصلين، مسطحات، ومطلوبة لبعض الخدمات العامة. فالمبنى أو موقعه الآن أقدر أحدده بالضبط إذا سمح لي بالأجهزة والمعدات، لكن الأغلب أنه في عند مبنى عام لاستخدام خدمات عامة حمام عام. صعب أن أقولها بس للأسف نعم. وده يعني ما أدري، يعني يحس في نفسي كثير ويلمني كثير. هل الصدفة خلت إن في هذا الموقع التاريخي مكان يعني أنت بتحاول تأخذني لأنه أصدر أحكام؟ لا مو أحكام.